السلام عليكم ورحمة الله. عندي هاي السيارة أودي كيو 7 موديل 2019. طبعا السيارة فيها مشكلة بنظام الفرامل. بعد فحص الكمبيوتر تبين معنا المشكلة الفحمات منتهية مثل ما كنتم شايفين. طبعا وفي مشكلة تانية، الهوبات كمان لازم خراطة. طبعا الهوبات بالخرطة أو تبديل، العميل اختار خراطة. طبعا الخراطة لازم يكون بشكل احترافي. طبعا عندي ملاحظة بالنسبة لكليبرات السيارة. كليبرات السيارة هذه كهرباء، لازم فك على الكمبيوتر. في بعض الورش يتم الفك عن طريق البطارية، طبعا هذا الشيء غلط، يضرب الكليبر. الفك عن طريق الكمبيوتر حصرا. نحن فكيناها عن طريق الكمبيوتر. ان شاء الله بعد تبديل الفحمات يتم اغلاق الكليبر على الكمبيوتر كمان. طبعا الكليبر الخلفي بس، الامامي ما بيجي كهرباء. بعد الانتهاء من تبديل الفحمات وخراطة الهوبات، طبعا مثل ما كنتم شايفين لازم تكون الهوبات ناعمة كتير، والخراطة لازم تكون باحترافية حتى تروح الرجة والصوت. طبعا نتأكد من الحساسات. بعدين الخطوة الثانية يتم إغلاق الكليبر. طبعا إغلاق الكليبر بالطريقة هاي. الحين تم إغلاق الكليبر. بعدها يتم البرمجة إن شاء الله. بعد تركيب الكفرات يتم التصوير. السلام عليكم. بعد الانتهاء من تطبيق كامل السيارة يتم الفحص بشكل كامل حتى للتأكد من سلامة التركيب والتطبيق. طبعا مثل ما كنتم شايفين اللمبة تبع بريك باد راحت والمسج راح. ضروري نفحص كمبيوتر. في عنا هون كود الكومفورت سيستم، هذا ينمسح بشكل طبيعي لأنه رفعنا السيارة. حساسات الهيدروليك تعطي ايرور. بعد الفحص بشكل كامل يتم البرمجة. طبعا مثل ما كنتم شايفين نو فولتي كود، ما في اي مشاكل بالسيارة. نظام البريك ما في اي مشكلة، الاكواد راحت. طبعا انتهينا من الفحص. الآن يتم مسح المسج، وضروري نمسح المسج. الآن أمور السيارة كلها تمام، نو فولت كود. شكرا، كان معكم المهندس طارق.